شو تفضلتوا تاج راسي؟ لا حبيبي لا، سمعني غير هذا الموال لانك نشزت وطلعت برات النغمة كلها. هذا مو حكي بنوب. شو كنا عم نتفق مع اولاد صغار ولا يعني كنا عم نتفق مع اولاد صغار؟ شباب يا دكتور روق، لك هذا غديره حبيبنا واخونا. استغفر الله العظيم. اخي حبيبنا حبيبنا ما حكينا شيء، حبيب وعيون. بس امبارح الابن الاكابر اجى لعنا وقال بده على كل طجة ختم 2000 ورقة. قلنا له على العين ثم على الراس، لا والله ليش الكذب؟ قلنا له على الراس ثم على العين. بس اليوم جاينا بنغمة جديدة، نكريز، الله وكيلك رح يجيني كريزة منها. هذا اللي عندي. بدي مليون ليرة بس يصيروا مصاريفكم جاهزين وبقى خبرني. شايف لك عبودي، شايف الحمار بلش يعفس بحقلة الفصة، والختم صار لازم يصير بجيبتنا. شو هو؟ جيبتنا دكتور، جيبتنا.